اهلا وسهلا بيكم في حلقه جديده من سلسله الاوريجامي في مستر فن. النهارده هنتعلم حاجه سهله وبسيطه ممكن كلنا نقدر نتعلمها ونعلمها كمان لاولادنا. ده بينط بجد. ايوه فعلا هو بيتحرك. الاوريجامي المره دي بيتحرك. هنشتغل الشخصيه الاشهر على الاطلاق واللي اتشهر على اساس ان هو الامير الضفدع. جهز بسرعه حاجتك وهات ورقتك ويلا بينا بسرعه عشان نبتدي الحلقه والامير الضفدع.
حلقتنا احب اشكر كل الناس. لو عجبك محتوى القناه اعمل سبسكرايب وما تنساش تدوس على الجرس عشان يجيلك كل الفيديوهات الجديده، ولو عجبك الفيديو ده اعمل شير وصله لكل الناس. هدفنا نوصل لاكبر محتوى فني عربي على مستوى العالم والشرق الاوسط بيكم انتوا ان شاء الله، وانتظرونا في الحلقات الجايه مفاجآت جديده ومستر فن.